جاهز للقاء ربنا؟ مستعد لسؤال الله عز وجل؟ عندك ايه في الدنيا اغلى من عمرك؟ الله عز وجل في قرآنه لم يذكر على شيء انه مصيبه الا الموت. الشيء الوحيد الذي وصفه الله عز وجل بالمصيبه. اي شيء اخر هين. لما؟ انك اذا مت لا تستطيع ان تقرا القران، ان تستغفر، ان تسبح، ان تذهب الى المسجد، لا تستطيع ان تفعل شيء. طالما انك على قيد الحياه كل الفرص متاحه، حتى وان كفرت بالله لديك فرصه لان تتوب وتعود. اما ما مات الانسان فاغلقت صحيفته، انتهى اجله، انتهى عمره. فهل انت مستعد لهذا؟ ولماذا لا تستعد؟ اتدري متى ينتهي اجلك؟ يا من تنتظر وتقول في العام القادم والذي يليه والذي يليه. الموت ياتي بغته. هل استعدت لذلك؟ هل اعدت العده؟ هل اذا وقفت الان بين يدي الله عز وجل وطرحت حسناتك وسيئاتك اي كفه سترفع؟ سل نفسك. انت اليوم اذا سالتك عن حالك الاسبوع الماضي وسالتك بما فعلت الاسبوع الماضي هل تستحق ان تكون من اهل الجنه ام من اهل النار؟ احكم انت على نفسك. كل منا يعلم ماذا فعل. هل حافظت على الصلوات الخمس؟ هل صلت الارحام؟ هل استغفرت؟ هل سبحت؟ ماذا فعلت؟ اسبوع مضى من عمرك وشهر وعام، ماذا قدمت فيه؟ مستعد للقاء الله عز وجل؟